حبابي صحابي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة اجي تشوف. في هذا الفيديو هذا جيت باش نصور لكم جديد اشغال شارع مولاي رشيد مدينة تمارة او centre تمارة. كما كتلاحظوا ولله الحمد زفيت ال tapis ها هو وصل حتى ال rond-point. كما كتشوفوا هنايا ال finisseur راه خدامه و les compacteurs ها الصغيرة ها الكبيره. وكيف ما كتلاحظوا الشارع كيفاش ولا، اللهم بارك، من بعد تسفيت ال tapis والاصلاحات اللي عرفها من اناره، انهم بدلوا هذوك الخطوات القدام داروا ال LED، كذلك الرصيف كما كتشوفوا. وهانتوما هي ال finisseur غاده. واحد بالنسبة لهذا الشارع هذا راه واحد الجزء صغير اللي بقى لهم من تزفيت ال tapis وغادي يكتمل ان شاء الله. اذا حبابي صحابي نخليكم مع مشاهدة الفيديو. ما تنسونيش من ال j'aime، الاشتراك في القناة بالنسبة للناس اللي ما مشتركاش، شي تعليق تحفيزي. شكرا جزيلا وبصحتكم الفراجة.